السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. شفنا في الفيديو اللي قبل شفنا الكومبوزيسيون ديال الفيتاس ودروكا غنشوفوا الكومبوزيسيون ديال لاكسيليراسيون. يعني كنا شفنا الكومبوزيسيون ديال الفيتاس هي ان الفيتاس ابسولي كتساوي الفيتاس ريلاتيف زائد الفيتاس دو لونطرينمون. دروكا حنايا غنخدموا على كومبوزيسيون ديال الاكسيليراسيون. مزيان، غناخدو حنا عندنا واحد لوغوبير R0 عنده O، واحد لوغوبير R1 عنده O1. هذا ابسولي وهذا ريلاتيف. مزيان، حنا شفنا بلي الكومبوزيسيون ديال الفيتاس كيتكتب على شكل الفيتاس ابسولي اللي هي الفيتاس ديال M بارابور R0 ايغال فيتاس ريلاتيف اللي هي V ديال M بارابور R1 بلس الفيتاس ديال لونطرينمون اللي هي V ديال O1 بارابور R0 بلس اوميغا ديال R1 بارابور R0 فيكتوريال O1 M. هذا هو التعبير اللي كنا شفنا. باش حنا ننتقلوا من هذا التعبير لاكسيليراسيون خصنا نديرو ديريفي، يعني خصنا نديريفي كلشي هادشي. دونك اش غيكون عندنا؟ غيولي عندنا ديريفي ديال في ديال ام بارابور R0 سور دي دو تي، كلشي هادشي غنديريفيو بارابور R0 كيساوي ديريفي ديال في ديال ام بارابور R1 sur du 2t par rapport à R0 plus dérivé ديال oméga ديال R1 par rapport à R0 vectoriel O1M sur du 2t par rapport à R0. خصكم تركزوا مزيان في هاد الديريفي هذا اللي عندكم. علاش غيخرج لكم هذا غيخرج لكم لاكسيليراسيون ابسولي، واللي هو ما يولي عندكم هنايا لاكسيليراسيون ديال ام بارابور R0. مزيان، وهذا غيخرج لكم لاكسيليراسيون ريلاتيف. لا اتونسيون، علاش؟ حيت الا بغينا حنا لاكسيليراسيون ريلاتيف خص هنايا ما يكونش عندنا R0، خصو يكون عندنا R1. دونك اش غنديرو؟ غنحولوها للكتابه هذه، غنكتبوها بشكل غنستخدموا الفورميل ديريفاسيون ديريفاسيون فيكتوريال اولا الفورميل ديال بور. واش كانت تقول لنا هاد الفورميل كانت تقول لنا مثلا دابا عندنا هذه كاينه في الغوبير ابسولي بغينا نحولوها لغوبير ريلاتيف. اش غنديرو؟ غنقولوا ديال ديريفي ديال في ديال ام بارابور R0 سور دي دو تي بارابور R1 بلس اوميغا ديال R1. هادشي راه التعويض ديال هادي بوحده، يعني هادشي مازال ما وصلتو. بارابور R0 فيكتوريال في هاد الفيكتور اللي عندنا هنايا اللي كنديرو هنا في ديال ام بارابور R0 عفوا هنا ماشي R0 هنا R1 حيت هنايا في الفيكتور اللي عندنا هي الفيكتور ديال الفيتاس V1 في تاع ام بارابور R1. مزيان، بلس هاد الديريفي هذا خصنا نشرو. كيفاش غنشرو؟ انا نقول هنايا باش يبان لكم. هو هو الديريفي ديال اوميغا ديال R1 بارابور R0 سور دي 2 t كلشي هادشي بارابور R0 فيكتوريال O1M. مزيان، بلس اوميغا ديال R1 بارابور R0 فيكتوريال ديريفي ديال O1M سور دي 2 t بارابور R0. مزيان، دابا لي حاجه ان كلشي واضح هنايا، هاد لي طاجي واضحه. غنرجع نكمل. غيولي عندنا لاكسيليراسيون ابسولي اللي هو الاكسيليراسيون ديال ام بارابور R0. هذا هذا نقدروا نقولوا لاكسيليراسيون ريلاتيف. هذا ماشي اكسيليراسيون ريلاتيف حيت حنا بارابور R0، ولكن هذا اكسيليراسيون ريلاتيف باسكو اننا كاين عندكم R1. دونك غيكون عندنا هذا هو لاكسيليراسيون ريلاتيف ديال ام بارابور R1. مزيان، هنا غنكملوا غنكتبوا هذا التعبير كما هو بلس اوميغا. نختصر انا نكتب لكم الاوميغا، وهي في الحق راه اوميغا ديال R1 بارابور R0. باش ما نطولش الكتابه غنكتب اوميغا صافي. المهم هنا اوميغا فيكتوريال في ديال ام بارابور R1. مزيان،
بلوس الديريفي ديال اوميغا سور دي دو تي فيكتوريال هذا بارابور ار زيرو فيكتوريال او ديال ام ان بلوس هاد التعبير وصلنا للتعبير بلوس اوميغا هذه هي فيكتوريال. هاجي الا بغينا نديرو عليها حتى بغينا نطبقوا على الفورميل ديال بوهر اش غنديرو اش غتولي عندنا؟ يعني انا غنعوض هادي اللي غنعوض غتولي هي اش هي الديريفي ديال او 1 ام سور دي دو تي بارابور ار 1 بلس اوميغا ديال ار 1 بارابور ار 0. المهم يعني فين ما شفتوا اوميغا راه ماشي اوميغا، هاد النوتاسيون هادي خطا. يعني في الحقيقه خاصكم تكتبوا بحال هاد التعبير، خاصكم تكتبوا اوميغا تاع ار 1 بارابور ار 0، ولكن هي لك باش يكون باش كل كتبه باش ما نطوو زعما فيكتوريال او ان مزيان. هادي شناهي؟ هادي عباره عن فيتاس غولاتيف. فيتاس غولاتيف باسكو انا عندنا او ان ام بارابور ار 1، دونك هادي هي الفيتاس غولاتيف. مزيان. اذا كي غيولي التعبير ديال لاكسيليراسيون l'accélération absolue de m par rapport à r0 اشنا هو l'accélération relative de m par rapport à l'accélération relative هو l'accélération de m par rapport à r1 plus oméga ديال r1 par rapport à r0 vectoriel v ديال m par rapport à r1 plus dérivé ديال oméga ديال r1 par rapport à r0 sur d de t par rapport à r0 vectoriel au 1m plus oméga ديال r1 par rapport à r0 vectoriel هنايا قلنا هي الفيتاس ديال m par rapport à r1 plus oméga ديال R1 par rapport à R0 vectoriel au 1m. مزيان. انا غندخل هاد اوميغا غادي غنوزع هاد اوميغا على هادشي اللي عندنا هنا. غيعطيني الا وزعت اوميغا الا درت اوميغا فوا فيتاس غولاتيف هنا كاين عندنا اوميغا فوا الفيتاس غولاتيف، يعني بلا ما نختصرها ونكتبها ديريكت، يعني ما درت والو. يعني ركزوا مزيان. عندنا l'accélération ديال m par rapport à r0 شنو هو l'accélération ديال m par rapport à r1 plus هذا ما هذا 2 plus 2 ديال اوميغا ديال r1 par rapport à r0 vectoriel vitesse ديال m1 par rapport à r1. مزيان. خلينا نكتبوا هذا التعبير كما هو plus dérivé ديال r1 par rapport à r0 sur d de t par rapport à r0 مزيان vectoriel au 1m plus oméga هاد oméga فاشي oméga ديال r1 par rapport à r0 vectoriel oméga ديال r1 par rapport à r0 vectoriel au 1m. مزيان. هذا اللي هنايا هو l'accélération absolue، هذا اللي هنا هو l'accélération relative، وهذا اللي هنا هو l'accélération coriolis، وهذا اللي هنايا نسيت شي حاجه هنايا نشوف واحد الخطوه نسيتها عندنا باللي هاجي حتى هي فاش خصني فاش ندير لها بلس هنايا هي بلس ديريفي ديال الفيتاس ديال O1 par rapport à R0 sur du 2t واش هادشي par rapport à R0. يعني انا هنايا فواحد الحقيقه نسيت ما درت الاشتقاق العادي، وهادي اش غتعطينا في النهايه غتعطينا لاكسيليراسيون ابسولي ديال O1 يعني O1 par rapport à R0. يعني كلشي هاد التعبير اللي هنا غنزيد واحد لاكسيليراسيون ديال O1 par rapport à R0. مزيان. اتونسيون انا على حساب ما رديتش شي الواد تاع هذا خصنا نديرو الاشتقاق، والاشتقاق ديالو غيعطينا لاكسيليراسيون ديال O1 بارابور ا R0. مزيان. دونك هنايا غيكون عندنا بلس واحد لاكسيليراسيون ديال O1 بارابور ا R0، ودونك حتى هنا غيكون عندنا واحد لاكسيليراسيون ديال O1 بارابور ا R0. دونك هذا كله
هو l'accélération de l'entraînement de M. مزيان. دونك انا غنجي نكتبهم كاملين باش يكون كلشي واضح. نجو كاين عندنا l'accélération absolue ديال M égale l'accélération ديال M par rapport à R0 égale dérivé ديال vitesse ديال M par rapport à R0 sur du de t par rapport à R0 égale dérivé au carré ديال OM sur du de t au carré par rapport à R0. مزيان. là بالنسبة l'accélération relative l'accélération هذا l'accélération absolue هذا l'accélération relative اللي غنحسبوها هنايا اللي هو اوميغا ديال R اوميغا l'accélération relative هي accélération ديال M par rapport à R1 واللي كتساوي dérivé ديال V ديال M par rapport à R1 sur T de T par rapport à R1. ركزوا مزيان لهاد النقطة راه كاين اللي ما كيفرقش بيناتهم. كتساوي dérivé au carré ديال O1 ماشي OM sur D de T par rapport à R1 au carré طبعا dérivé au carré. مزيان. هذا l'accélération absolue accélération relative. Je veux l'accélération Coriolis de M égale de oméga ديال R1 par rapport à R0 vectoriel vitesse relative اللي هي M par rapport à R1. مزيان. هذا تعبير ديال l'accélération relative. l'accélération Coriolis. دابا غنمشيو l'accélération de l'entraînement. l'accélération de l'entraînement de M هي اش؟ هي l'accélération ديال O1 l'accélération absolue ديال O1 plus dérivé ديال اوميغا ديال R1 par rapport à R0 sur D de T cherché par rapport à R0 vectoriel O1 M plus oméga ديال R1 par rapport à R0 vectoriel oméga ديال R1 par rapport à R0 vectoriel O1 M. هذا راه اصلا ديجا كنتو شفتوه في الميكانيك دو بوين. يعني هذا بتيت رابيل كنعاودو نذكروا بها كيفاش شنو هو l'accélération absolue شنو هو l'accélération relative ولا شنو هو l'accélération Coriolis ولا l'accélération de l'entraînement. مزيان. باش يكون الشرح واضح يكون باين كلشي غنديرو بعدا واحد النوتاسيون. عندنا واحد النوتاسيون حنا كنكتبو l'accélération relative de M ياك هكا كنكتبوه وممكن يتكتب على هذا الشكل هو l'accélération ديال M appartenant à R1 par rapport à R0. يعني ممكن نكتبوه على هذه الطريقه وممكن نكتبوه على هذه الطريقه. علاش؟ حيتاش l'accélération de l'entraînement ما هو الا l'accélération absolue ديال l'accélération absolue. طبعا حيتاش كديرو بارابور R0 يعني اي حاجه درتيها بارابور R0 هي absolue درتيها بارابور R1 راه غتكون relative. اذا l'accélération absolue ديال بوين M considère ان M fixe R1 يعني هو عباره عن واحد l'accélération absolue بحيث اننا كنفترضوا بلي ام راه كتنتمي ل R1 وإلا كنا عندنا ابارتمون R1 دونك راه هي فيكس فيه. مزيان. يعني غندير واحد بيت غومارك. إلا جينا نكتبو التعبير ديال l'accélération de l'entraînement de M قلنا شحال كيساوي l'accélération ديال M appartenant R1 par rapport à R0 اللي كيساوي l'accélération ديال O1 appartenant R1 par rapport à R0 plus dérivé ديال اوميغا ديال R1 par rapport à R0 sur du de T cherché par rapport à R0 vectoriel O1M. مزيان. plus
oméga ديال R1 par rapport à R0 vectoriel oméga ديال R1 par rapport à R0 vectoriel O1 مزيان. واحد هذا بالنسبه للملاحظه، يعني ممكن نكتبوها هذيك داك هذا مجرد انني عاودت الكتابه ديال لاكسيليراسيون دو لونطرينمون. الملاحظه الثانيه كون عندنا ممكن نكتبوا بلي لاكسيليراسيون ديال ابسولي، هنا عندنا لاكسيليراسيون ابسولي ديال ام كيساوي لاكسيليراسيون ريلاتيف دو ام بلس لاكسيليراسيون كوريوليس دو ام بلس لاكسيليراسيون اونطرينمون دو ام. هادشي اللي كنا دابا غنحاولوا نديرو كتابه اخرى. اشنا هو لاكسيليراسيون ريلاتيف؟ لاكسيليراسيون ريلاتيف عفوا لاكسيليراسيون ابسولي هو اش، هو ام appartenant à S par rapport à R0. L'accélération relative ou l'accélération ديال H ديال M appartenant à S par rapport à R1. Ou l'accélération de l'entraînement ou H ou l'accélération ديال M appartenant à R1 par rapport à R0 ou plus l'accélération Coriolis كما هو كيبقى. يعني حتى هادي حاولوا تفهموا المعنى العميق مورا هادشي. يعني هنايا اش، هنايا عندنا واحد البوان كتنتمي لاس، يعني فيكس فيه كنعرفوا كيفاش داير التسارع ديالها بالنسبه لهاد الغوبير ار 0. اشنا هو التعبير ديال هادشي؟ ما هو الا اننا كنقسموا كنقولوا باللي كناخذوا لاكسيليراسيون ديال البوان ام كتنتمي لاس، يعني كندرسوا باللي الا كانت عندنا ام فيكس في اس كندرسوا الحركه ديالها بالمرجح ار1 وكنزيدوا عليه اننا كنعتبروا ام فيكس في ار1 وكندرسوا الحركه ديالها بوغ ار 0. يعني كنقسموا العمل بحال فاش كتكون عندنا واحد المتجهه مثلا جوج لغوبير، مثلا عندنا واحد لغوبير ار1 وواحد لغوبير مثلا ار 0، كنقولوا بلي كاين عندنا واحد المتجهه مثلا هنايا ولا واحد البوان ام، كنقولوا بلي كاين عندنا او ام معروفه او ام، ولكن حنايا ما عرفناش كيفاش غنديرو. حنا باغيين نحسبوها بالمقارنه مع دي. اش غنديرو؟ غنقولوا غنحسبوا من او حتى الاو 1 هي من او حتى الاو 1 عاد غنقولوا من او 1 حتى الاو ام، يعني نفس الحاجه. يعني فاش كندخلوا واحد المرجح اخر نفس الحاجه يعني عاود نمشيو لها ديريكت. يعني ممكن نحسبوا ديريكت الا كانوا عندنا المعطيات متوفرين، الا ما كانوش عندنا راه غنستخدموا هذا غوبير ريلاتيف. نتمنى يكون واضح. كاين عندنا واحد الغومارك اخر hypothèse باللي الفيتاس ديال m sur d de t par المهم dérivé ديال الفيتاس دو لونطرينمون différent l'accélération de l'entraînement de m. نجربوا اشنا هي الفيتاس دو لونطرينمون. الفيتاس دو لونطرينمون دو m هي الفيتاس ديال o1 par rapport à R0 plus oméga dial R1 par rapport à R0 vectoriel O1 M. هذه هي الفيتاس دو لونطرينمون اللي كنا شفنا مزيان. الا درنا لها ديريفاسيون ديريفي ديال الفيتاس دو لونطرينمون sur du 2t par rapport à R0 هي اش؟ هي dérivé ديال v ديال O1 par rapport à R0 sur d2t كلشي par rapport à R0 plus dérivé ديال اوميغا ديال R1 par rapport à R0 sur d2t par rapport R0 عفوا حتى هنايا خصنا نزيد فيكتوريال OM1. يعني هنايا هذا كلشي اللي هنا، يعني الشقق ديال هادشي كله اللي هنا مزيان. دونك اشنا هو هادشي غيعطينا الديريفي هذا اش غيعطينا هذا هو لاكسيليراسيون ديال O1 بارابور ا R0، وهذا غيعطينا الديريفي ديال اوميغا ديال R1 بارابور ا R0 sur d 2t بارابور ا R0 فيكتوريال O1 M plus oméga ديال R1 par rapport à R0 vectoriel
d ديال O1M sur d de t par rapport à R0. مزيان. دونك الا جينا نديرو نعوضو هادي بالفورميل ديال الفورميل دو بور، اش غيولي عندنا؟ l'accélération ديال O1 par rapport à R0 plus dérivé ديال نختصرها اوميغا sur d de t par rapport à R0 vectoriel O1M plus اوميغا ديال R، المهم اوميغا عامل اش الهادي dérivé ديال O1M sur d de t par rapport à R1 plus اوميغا vectoriel O1M. مزيان. اذا شاشي غيعطينا l'accélération ديال O1 R0 plus dérivé ديال اوميغا sur d de t vectoriel O1M plus هنا فيكتوريال، هنا راه كاين الفيكتور، حيتاش هنا كاين عندنا فيكتوريال دابا ديريفيت يعني هادي كلشي هادشي اللي كاين هنايا غيكون عليه فيكتوريال، يعني غتبقى عندنا اوميغا فيكتوريال هادي هي الفيتاس غولاتيف في فيتاس غولاتيف بلس اوميغا فيكتوريال اوميغا وفيكتوريال او 1 ام. واش هاد التعبير هذا اللي عندكم هنايا كيساوي هاد التعبير؟ هذا هو التعبير ديال لاكسيليراسيون دو لونطريلمون. عندنا هذه لاكسيليراسيون ديال مزيان، هذه حتى هي مزيان، هي اوميغا كاينه، ولكن هاد لو تيرم هذا اللي زايد عندنا هنايا ما كاينش هنا. دونك هنا داكشي اش كنقولوا باللي راه dérivé ديال vitesse de l'entraînement par rapport à d de t différente de l'accélération de l'entraînement. كنتمنى يكون الشرح واضح وبسيط، وبون شانس.